السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى كلشي يكون بخير، كلشي هو هداك، كلشي هو فرحان 5 بون. جيت نهضر معكم في واحد الموضوع ديال انك كيفاش تجي تاخد التغطية الصحية بالمجان هنا في فرنسا. بغيت ندير هاد الفيديو هذا حيتاش كاينين بزاف ديال الناس كيتصلوا بيا كيقول لي انا مريض، ولا خويا مريض، ولا ولدي مريض، ولا شي واحد في لافامي ديالهم مريض. الا جينا فرنسا شكون هي اول خطوه غادي نديروها باش ناخذ التغطيه الصحيه بالمجان، وحنا ما غتكونش عندنا لا كارت دو سيجور، يعني ما عندناش شهاده، ما عندناش الاقامه. كيفاش غادي ناخذ التغطيه الصحيه؟ بون، الا كنتي نتا ولا انتي ولا شي واحد في لافامي ديالكم عنده اون مالادي كرونيك وباغي يجي هنا يتعالج، كنتمنى منكم انكم تسمعوا هذا الفيديو هذا مزيان وتصنتوا هذه المعلومات هذه. اول حاجه غديرها الا جيتي لفرنسا وجيتي فيزا توريست، مثلا جيتي فيزا توريست فيها اموا، ماشي نورمالمون فيزا توريست، المهم اي فيزا جيتي فيها وهذيك الفيزا فيها عندك فيها اموا، غتسنى حتى تسالى لك ديك اموا. ابخي غادي تسنى 3 موا اخرين، عاد عندك الحق تدفع واحد لاكارت سميتها لاكارت ايد ميديكال، مساعده طبيه. في ديك 3 موا خصك دير فيها اول حاجه لي بروف، يعني كل شهر دير فيها بروف بانك كنتي في فوق الاراضي الفرنسيه، يعني بحال الا كان مشيتي عند شي طبيب عمل لك شي ورقه فيها الدواء ولا شي حاجه فيها السميه ديالك وفيها لا دات، هذاك بروف. مشيتي خديتي لا كارت نافيغو، هذيك بروف. بون، خصك 3 ديال لي بروف خصك تكون موجدهم. ملي كدوز ديك 3 موا عاد عندك الحق انك تدفع هاد لاكارت هادي اللي سميتها لاكارت ايد ميديكال. كتمشي لا سيكوريتي سوسيال، يعني كتمشي لا سيكوريتي سوسيال فين ساكن، يعني فين بيرجي نتايا، يعني في 92 ولا في 93 كتمشي لديك لا سيكوريتي سوسيال اللي حداك، كتقول لهم باغي ندير دوموند ديال لا كارت ام او، سافو دير ايد ميديكال ديتا. كيعطوك واحد الجوقات، كيقول لك عمرهم الجوقات هما هادو. الورقه الاولانيه هي هذه هي الورقه الاولانيه، فوالا. انا ساهله، يعني كتكتب غير السميه ديالك والكنيه وفوقاش دخلتي لفرنسا، واش من ناسيوناليتي عندك، مغربي ولا جزائري ولا تونسي ولا شي من بلاد اخرى. وهنا كتكتب لي ريسورس ديالك. هنا لي ريسورس اوبليجي هنا كديرهم، ما ديش زيرو. انا وقعت لي انا كنديت زيرو وغفوزاو لي الدوسي، قالوا لي نو، ما يمكنش انك تكون انت عايش بزيرو اورو، ما يمكنش، ضروري شي واحد كيعطيك. يعني خصك ضروري دير واحد المبلغ، بحال دابا ديرها مثلا 50 اورو باغ موا ولا 100 اورو باغ موا كيعطيوها لك دي زامي مثلا، هادي ضروري خصك ديرها. المهم زيرو، خصك ما ديكلاريش بزيرو، دي شي 50 اورو في الشهر ولا 100 اورو في الشهر، يعني كتعمر هاد الورقه هادي. الورقه الثانيه هي هادي هي الورقه الثانيه. هنا كدير التصويره ديالك، هنا السميه ديالك والكنيه ولا دات النيسونس ديالك. هنا لا فوتو الا كنتي مجوج كدير ديال المدام ديالك والسميه ديالها. هنا ديال الابناء ديالك الا عندهم قل من 16 عام كديرهم هنايا بالسميه ديالهم وكلشي. وكتهز هاد جوج ورقات هادو، ملي كتعمرهم كتهزهم، كتزيد معاهم فيزا الا كنتي داخل بالفيزا، كتزيد معاهم باسبور ديالك، كتزيد معاهم دوك 3 ديال لي بروف اللي قلت لك ديرهم في ديك 3 موا، دوك 3 ديال لي بروف. وكتزيد معاهم جوج ديال التصاور صغار، يعني التصاور ديال بحال ديال لاكارت ناسيونال. كتشدهم وكديرهم في اونفلوب وكتصيفطهم ديك لا سيكوريتي سوسيال اللي حداك. وخصك تصيفطهم با ريكوموندي، يعني ريكوموندي بحال ملي كتصيفطهم با ريكوموندي يعني كتخلص عليه واحد 5 اورو تقريبا. ملي كتصيفطها باش هما كيجاوبوك كيقول لك راه حنا تسلمنا الدوسي ديالك. هذه اول حاجه. المهم واحد النقطه خصنا نهضر معكم فيها، هي بالنسبه لهاد لاكارت ميديكال
في 95 يعني نو ماشي في 95 في 60 75 يعني في 75 يعني في السونتر في باري. الا مشيتي دير دوموند ديال لاكارت ام كيقول لك خص ضروري تكون عندك فيزا يعني تكون داخل قانوني فرنسا. الا كنتي حاج يعني جاي من طنجة ولا من اسبانيا ودخلتي فرنسا يعني ما جيش فيزا كيقول لك نو ما عندكش الحق انك تاخذ ليد ميديكال. هذه ولات كدار في باري يعني في 75 يعني في العاصمه يعني في السونتر في 92 93 في 94 هادو مازال ما فيهمش هاد القضيه دي وغادي تكون اكيد من هنا عامين ولا 3 سنين هاد القضيه غادي تولي في فرنسا كامله. حيتاش ملي كيبدا شي قانون كيبدا في السونتر في العاصمه وابخي كديرها لديبارتمون اخرى ديبارتمون اخرى في 92 في 93 في 94 في 95 ابخي حتى كتولي في فرنسا كامله. الوغ كنتمنى الناس اللي مراضيهم باغي يجيو هنا من احسن يجيو فيزا يدخلوا قانونيا كما كانت الفيزا. المهم يدخلوا في فيزا توريست ولا فيزا ميديكا ولا اي فيزا. المهم خصهم فيزا باش يدخلوا هنايا لفرنسا ما يدخلوش بطريقه غير شرعيه. المهم هادي خص ضروري ديروها في بالكم. بون ملي كتجمع هاد الورق هادو كما قلنا نرجعو للموضوع ديالنا. ملي كتجمع هاد الورق هادو نعاود لكم هاد جوج ورق كتعمرهم كدير معاهم السيرتيفيكا دو بيرجمون ديالك ضروري يعني عند من ساكن. الا كان هذاك السيد ما بغاش يدير لك بيرجمون كتمشي غير شي جمعيه هما كيديروا لك لي بيرجمون يعني لي كوريي ديالك كيوصلوا لعندهم مع جوج تصاور ديالك وهذوك 3 ديال لي بروف والفيزا باش دخلتي والباسبور كتشدهم كطويهم كديرهم في انفلوب كتصيفطهم ديك لا سيكوريتي سوسيال اللي كاينه حداك بريكوموندي باش ريكوموندي كيرجعوا عليك كيقول لك بان راه تسلمنا الدوسي ديالك باش نتا كتاكد بان الدوسي ديالك صافي راه شدوه. ابخي كتسنى 3 موا ولا 2 موا ولا 4 موا يعني كاينين شي ديبارتمون اللي لاكارت ما كتخرج لك حتى ل 4 شهور. كاينه ديبارتمون كتخرج لك حتى 3 شهور. كاينه ديبارتمون كتخرج لك في 2 موا. ملي كتخرج لك لاكارت هي هادي هي لاكارت. ملي كتخرج لك هادي صافي راه عندك التغطيه الصحيه 100%. عندك لي زوبيتو ديال ليطا 100%. عندك لي كلينيك كيقبلوا حتى هما لاكارت ام 100%. عندك لا فارماسي 100%. عندك لومبيلونس ما كتخلص فيها والو. عندك طاكسي حتى هي ولكن الطاكسي الا كنتي غتمشي للسبيطار ماشي طاكسي باش تدور نو طاكسو الا عندك شي رونديفو في لوبيتال عندك الحق انك تشدها. هادشي كامل مجموع في هاد لاكارت هادي يعني هاد لاكارت مهمه بالنسبه للانسان اللي مريض وباغي يجي يتعالج هنايا هادي مهمه ليه. بون صاي ملي كتشد هاد لاكارت هادي راك خديتي التغطيه الصحيه ديالك. هاد لاكارت هادي كتجدد كل عام يعني كل عام كتجدد ليك. بون هنا كيتسالى الفيديو ديالنا. بون كنتمنى هاد الفيديو هذا يعجبكم وكنتمنى هاد الفيديو هذا تبارطاجيوه. ممكن انا كنتكون نتايا هاد الفيديو هذا ما كيعنيكش ولكن يقد يكون شي واحد في لي زامي ديالك ولا شي واحد في لي زامي ديالك في فيسبوك ولا اي حاجه يكون كيهمو هاد الفيديو هادو كيهمو هاد المعلومات هذا. يعني كنتمنى من كلشي انه يبارطاجي هاد الفيديو هذا حيتاش انا ملي جيت كنت كنقلب على المعلومه الناس نسول هنا وسول كاين اللي كيعطيك كاين اللي ما كيعطيكش كاين كاع ما كيديها فيك كاع. الوغ انا دزت في هاد المرحله هادي قلت علاش ما نشاركش معكم هاد الفيديو نعاود فيه هاد المعلومات هذا كيفاش انك تجي تاخذ التغطيه الصحيه بالمجان هنايا في فرنسا. الفيديو الثاني اللي غادي ندير هو غادي نهضر انك الا عندك اون مرضي كرونيك يعني عندك شي مريض نيت صعيب مرض مزمن كما كنقولوا. الفيديو الاخر غادي نهضر فيه كيفاش تاخذ الاقامه ديالك يعني كيفاش تاخذ لا كارت دو سيجور. الا كانت عندك اون مرضي كيفاش تاخذ لا كارت سيجور من بعد هادي من بعد ما كتاخذ هادي ابخي كيفاش غادي تاخذ لا كارت دو سيجور باش تبقى هنا في فرنسا باش تداوم. بون هنا سالا الفيديو ديالنا وكنتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا حيت غيعاون بزاف ديال الناس.
وهنا سالات ساعتنا. يلاه ميرسي بوكو.